السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. يا رب كلكم تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله جولتنا من مجمع الشامل، كل شيء ب5 ريال. عندهم حاجات حلوة قوي. قبل ما ابتدي يا ريت تعملوا لايك للفيديو. لو بتشوفوا القناة لأول مرة هستناكم تشتركوا فيها وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. فهنا زي ما انتم شايفين عندهم تشكيلة حلوة قوي من الأطباق السيراميك، في السادة، في الملون، وفي كل الأحجام. الشكل ده في منه انواع كتير. دي اطباق ميلامين. برضو الشكل ده في اللي هو المدور، في المربع، في اطباق بولات زي دي. دي برضو تنفع للمكسرات، للسلطة، لحاجات كتير. الموديل ده حلو جدا، برضو في منه تشكيلة كبيرة، يعني ينفع نشكل منه طقم كده. دي البولات بتاعته، الرسمة اللي عليه شيك جدا. دي برضو بولات بالغطا، في منهم السادة وفي اللي فيه رسمة كده خفيفة. دي السادة برضو كلهم من الميلامين اللي هو مش بيتكسر. وفي حاجات برضو سيراميك. هنا الإزاز، عندهم أطباق إزاز بالشكل ده، دول حلوين جدا. في كمان بولات بالشكل ده، دول بقى للسلطة وللفاكهة. استخداماتهم كتير. في الأطباق دي برضو ما شاء الله تقيلة. عندهم هنا البولات دي عاملين عليها عرض 6 حبات ب5 ريال. دول حلوين جدا، انا جبت منهم يعني من الازاز الحلو اللي هو تقيل. في كمان عندهم هنا الطواجن الفخار، دول بقى حجمهم كبير شوية غير اللي كنا بنشوفهم في المحلات التانية. في كمان هنا عاملين عرض اللي هما الصغيرين اللي بيتباعوا في أماكن تانية، الواحد ب5، هنا عاملين 2 ب5. في هنا كمان العلبة دي فيها طواجن الصغيرة دي، 6 حبات ب5. كمان عندهم هنا البرطمانات او العلب الازاز، تشكيلة كبيرة جدا. دول على شكل، يعني شكلهم كده عامل زي الرخام وفي الوان كتير. دول طبعا ينفعوا للقهوة، للشاي، للبهارات، يعني استخداماتهم مختلفة. دول كلهم ازاز. في اللي بيكون الغطا بتاعه برضو ازاز، وفي اللي الغطا بتاعه بلاستيك. دول بقى بتوع عصير او ينفعوا كمان للزيت. شكلهم حلو جدا وتقال ما شاء الله. هنا برضو البرطمانات المحكمة الإغلاق، دول برضو بيكونوا أساسيين في حاجات زي المخلل، زي العسل. دول حلوين. المرة دي جايبين الحجم الكبير ده. برضو زي ما قلنا في الأول كل حاجة ب5 ريال. الموديل ده برضو جديد. دول اللي شفناهم من شوية بس دول حجمهم أصغر. دول هما اللي ينفعوا للبهارات. بس أنا شخصيا بفضل الإزاز لأنه بيكون شفاف كده وتقدري تشوفي جوه البرطمان فيه ايه. دول برضو ازايز. هما هنا يعني بيقولوا ان هما للزيت، بس يدفعوا لحاجات تانية مثلا عصير، اي سوائل. ده الغطا بتاعه سيراميك. دول بقى للمكرونة او السباكيتي. بيخلوا يعني دول بقى منظمات في نفس الوقت، حلوين قوي. يعني بدل كتر العلب اللي بتكون كده موجودة هنا بقى بتنظمي، بتحطي المكرونة بتاعتك جوه وبيبقى شكلها حلو قوي. في كمان عندهم الطاسات دي او الكاسرولات دي بغطا. في منه الحجم الصغير وفي اللي هو اكبر منه شوية. في كمان هنا دول من غير غطا وفي اللي بغطا. ده الحجم الصغير. وهنا الكوبايات او الكاسات الازاز، هنا بقى ينفعوا للعصير، دول للايس كريم. في برضو عندهم تشكيلة كبيرة جدا من الكاسات الازاز. شايفين هنا دول 12
قطعة ب6 ريال. دول للقهوة او الشاي. في كمان عندهم المجات دي حجم كبير، الواحد ب5. ودي الصواني البلاستيك. اشكالهم حلوة قوي. دي صواني ستانلس. وهنا في عرض البولات دي 3 حبات ب5. في اللي هم صغيرين حجمهم اصغر من كده بيكونوا 4 ب5. فهنا زي ما انتوا شايفين اشكال كتير جدا. دول سيراميك. دي البولة بالطبق بتاعها بالمعلقة كلهم سيراميك. ال3 ب5. دي سكرية. وهنا الازاز برضو دول سكريات اشكال واحجام مختلفة كله ب5. دي شايفين شكلها حلو قوي. للكوبايات او الفناجين بتشيل 3. دول برضو ب5. في كمان عندهم حلل برضو سيراميك، برضو حجم كبير وصغير. هنا المنظمات البلاستيك. هنا في عندهم زي ما انتوا شايفين بتوع منظمات الأطباق، وفي كمان بتوع الشوك والسكاكين والمعالق. دول للأطباق صغيرة كده. وفي كمان الحجم الكبير اللي انتوا شايفينه ده. دي منظمات كبيرة تنفع، يعني استخداماتها كتير، منها ألوان كتير. ففي عندهم جزء كبير جدا من المركز مخصص للمنظمات وحافظات الطعام. دي برضو منظمات للمطبخ، في حاجات للحمام. دي حلوة قوي، حجمها كبير بالغطا بتاعها. وهنا عندهم تشكيلة كبيرة جدا من الشكل ده اللي هي أطباق ملونة. في الكبير والصغير. دول بصراحة شكلهم حلو قوي، ينفعوا كده للمكسرات، الحلويات، لحاجات كتير، خصوصا اللي عنده أطفال. الحاجات أو الأطباق اللي زي كده بتخلي الأطفال كده، بتشجعهم على إن هما ياكلوا. ودي كانت جولتنا في مجمع الشامل. اتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش تعملوا لايك، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة هستناكم تشتركوا فيها وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. اشكركم لمتابعتكم، استنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.